هل تعلمين أن القهوة مع الحليب ليست فقط مشروبا لبدء يومك، بل هي سر طبيعي فعال لبشرة ناعمة ومشدودة وخالية من التجاعيد؟ في هذا الفيديو سأشارك معك وصفة قوية من القهوة والحليب تعمل على تجديد الكولاجين، مكافحة التجاعيد وعلامات الشيخوخة وشد المسام، لتمنحك بشرة أكثر شبابا ونضارة. ضعي 3 ملاعق كبيرة من القهوة في وعاء. تعتبر القهوة من أفضل المكونات الطبيعية التي تحفز الدورة الدموية وتساعد على إزالة الهالات السوداء والانتفاخات حول العين، كما تعمل على تفتيح البشرة وتوحيد لونها بفضل غناها بمضادات الأكسدة. أضيفي إليها الماء المغلى الساخن جدا بنفس طريقتي في الفيديو. اتركي القهوة تتفاعل مع الماء مدة 10 دقائق. بعد ذلك في مصفاة قومي بتصفية المزيج لتحصلي على محلول القهوة. ضعي 3 ملاعق كبيرة من محلول القهوة في وعاء. أضيفي ملعقتين كبيرتين من الحليب. الحليب يحتوي على حمض اللاكتيك أسيد الذي يقشر البشرة بلطف ويزيل الخلايا الميتة، كما يمنح الوجه إشراقة طبيعية ويغذيه بالبروتينات والفيتامينات. وعند دمجه مع القهوة نحصل على ماسك قوي يشد البشرة، يجدد الخلايا، يزيل الكلف والنمش والهالات، ليترك بشرتك ناعمة صافية ومشرقة كضوء الصباح. اخلطي جيدا المزيج ثم طبقيه على الوجه والرقبة. استعمليه كمنظف للبشرة بنفس طريقتي في الفيديو. ضعي قطعة قطن في المحلول ثم طبقيها على الوجه بطريقة تدليك دائري مساج. يمكنك وضعه على دائرة العينين. استمري في التدليك بمساج خفيف بأطراف الأصابع من الأسفل إلى الأعلى بعكس اتجاه الجاذبية. اتركيه لمدة دقائق ثم اغسلي البشرة بالماء الفاتر، وبعد ذلك أعيدي غسل البشرة بالماء البارد ثم رطبيها بالكريم المرطب الخاص بك أو زيت جوز الهند. جربي هذه الوصفة الطبيعية يوميا ولاحظي الفرق المذهل من أول استعمال.